المستمعون الكرام والمتحابون في الله، اليوم أقدم في خدمتكم أقوالا هي كدرر فريدة. قال العقلاء: الذهب يجرب بالنار. يعني أنت إذا أردت أن تجرب الذهب هل هو خالص أم مغشوش بشيء آخر، فعليك أن تجربه بالنار فيظهر لك. والعبد الصالح يجرب بالبلاء. يعني العبد الصالح أنت إذا أردت أن تعرف بأنه صالح أم هو بشكله الظاهر صالح، فأنت إذا رأيته وجرب بالبلاء وصبر وقام على وتيرته وعادته السابقة فهو عبد صالح. قال علي رضي الله تعالى عنه: لا تخف إلا ذنبك ولا ترجو إلا ربك. يعني خف ذنبك، الذنب يؤذيك تعاقب عليه، ولا ترجو إلا ربك، فقط ارجو الله فإنه يعطيك. هناك كتاب رسالة الإرشاد إلى مهمات علم الإسناد، هي للعلامة شاه ولي الله المحدث الدهلوي رحمه الله. في تلك الرسالة فيها أشعار قال فيها: عليك بالحفظ دون الجمع من كتب، فإن للكتب آفات تفرقها، النار تحرقها والفأر تخرقها والماء يغرقها واللص يسرقها. معنى هذه الأشعار، هذه الأبيات، يعني احفظ من الكتب، اجمع واقتطف الفوائد البهية، وكذلك اجمع منها المعارف والمعلومات. لا تجمع الكتب فقط، فإن جمع الكتب لا يفيدك بأكثر. لماذا؟ لأن للكتب آفات تفرقها. هناك آفات وبلايا ومصائب يمكن أن تفرق كتبك، كالنار تحرقها، يمكن أن يحرق دار واحد أو تحرق أو وقعت فيه نار. وكذلك الفأر والفئران تحرق الكتب، وكذلك الماء يمكن أن يغرق كتبك، وكذلك يمكن أن يسرق كتبك، أن يلص. فلذلك على الرجل أن يجمع ويحفظ من الكتب. قال الأكابر: ومن النفوس سخية وشحاح. يعني بعض الرجال سخيون وبعضهم بخلاء وشحاح. قال القراء الكرام: لكل شيء حلية، وحلية القرآن الصوت الحسن. يعني لكل شيء زينة وحلية، وحلية القرآن وزينة القرآن هي الصوت الحسن والأداء الحسن. قال العقلاء: الحاجة تفتق الحيلة. يعني بالحاجة نحن نفتق الحيل ونوجد الأشياء التي نحتاج إليها.
قال العقلاء مذاكرة الرجال تلقح الباب وتهذبها. معناها يعني ذاكر الرجال الكاملين. لماذا؟ فإن العقول والألباب تلقح بهم، وكذلك مذاكرتهم تهذب العقول وتشحذ. قال العقلاء، وهناك شعر يقول الشاعر الحكيم: لا تنهى عن خلق وتأتي مثل عار عليك إذا فعلت عظيم. معناه لما تقولون ما لا تفعلون، يعني اعملوا بما تقولون. قال العقلاء الدرس حرف والتكرار ألف. يعني أولا أدرس ثم تذاكر وذاكر وكرر الدرس. قال العقلاء همة الرجال تهدم الجبال. يعني بهمة الرجال الجبال تهدم وتنكسر وتصير رمالا، كما يقال بالهندية: همتي مرداء مدد خدا. قال الفضلاء كتمان السر أمانة، لا تفشي سر أحد. سئل سفيان الثوري رحمه الله: من المجنون؟ فقال: من لم يميز رشده عن غيه فهو مجنون. قال العقلاء زكاة البدن العلل، يعني إذا صار الرجل مريضا وعليلا فهذا من زكاة البدن، فإنه تخرج المواد الفاسدة. قال العقلاء أيام السرور قصيرة. قال العقلاء الولد ثمرة الفؤاد، كما جاء في الحديث أيضا: الولد ثمرة الفؤاد، يعني الولد يكون حبيبا للإنسان ويكون كثمرة إليه. قال العقلاء زر غبا تزدد حبا، كما جاء في الحديث أيضا: زر غبا، يعني زر أخاك، زر قريبك، زر أي أخيك غبا أحيانا تزدد به حبا. قال العقلاء ما خلا جسد من حسد، يعني أكثر من الناس يكونوا حاسدين، فلا تظهر نعمتك لأحد. قال العقلاء حاول أن لا تفقد أحدا، يعني حاول أن لا تفقد أحدا من الأصدقاء، وكذلك أن لا تفقد أحدا من الناس. لماذا؟ فإنك يمكن أن تحتاج إلى أحدهم فيفي لك الحاجة، وإن فقدت أحدا فهذا يمكن أن لا تحصل على حاجتك وأن لا تتم حاجتك. قال العقلاء كن كالنحلة، فإن النحلة تقع على الطيب وتجتاز الخبيث، ولا تكن كالذباب يتتبع الجروح ويتتبع القذرات.
قال العقلاء أفضل الناس من كان بعيبه بصيرا وعن عيب غيره ضريرا. يعني أبصر الناس من كان بصيرا بعيوبه وضريرا عن عيوب غيره. جاء في الحديث الشريف وأيضا مثل لا تحقرن من المعروف شيئا فإن المعروف خير من كل شيء. قال العقلاء كل شيء إذا كثر رخص إلا الأدب. يعني كل شيء إذا زاد وكثر رخص وصار رخيصا إلا الأدب فإنه يصير غاليا بكثرته. كلما ازداد وكلما كثر صار غاليا وصار ثمينا. قال العقلاء الكتب بساتين العلماء. وقال العقلاء الكتاب جليس لا مؤنة له. الكتاب خير جليس وخير صاحب في السفر وخير رفيق في الحياة. قال العقلاء الناس أعداء لما جهلوا. يعني الناس إذا صاروا جهلاء عن شيء فيكونون أعداء لذلك الشيء. يعني لا يسلمون ذلك الشيء وكذلك لا يقدرون لذلك الشيء أي ثمن. يقول العقلاء يوم لنا ويوم علينا. يعني الحرب سجال وهذه الأيام نداولها بين الناس كما جاء في القرآن أيضا تلك الأيام نداولها بين الناس. فأحيانا الإنسان يفوز والعدو يهزم وبعض الأحيان يصير إنسان شهيدا ويصير مهزوما وكذلك يمكن أن يولي الدبر. فهذا من طبع الحياة ومن طبيعة الحياة. الإنسان لا يكون في كل الأحيان فائزا وناجحا بل في بعض الحالات يفلح وينجح وفي بعض الحالات ينكسر قلبه وكذلك يمكن أن يجرح ويقتل. فلذلك لا يناسب لأحد أن يخاف وأن يندهش وكذلك لا يناسب له أن يفعل أي شيء وأن يفعل فعل الجهلاء أو يعمل عمل الحمقاء بل يدوم على استقامة ويدوم مع الهمة. قال العقلاء من عرف نفسه فقد عرف ربه. معناه من عرف نفسه وحقيقتها ومن أي شيء خلقت نفسه ومن أي شيء خلقه الله تعالى فيمكن له أن يعرف ربه تبارك وتعالى. قال العقلاء حبيب الحبيب حبيب. معناه رفيق الرفيق رفيق. إن إذا كان لك رفيق فرفيق ذلك الرفيق يكون لك رفيق. قال العقلاء الأدب خير الذخائر وخير المال. يقول العقلاء ضرب الحبيب زبيب. يعني الحبيب إذا ضربك فضربه يكون كالزبيب يكون لذيذا. يقول العقلاء عدو عاقل خير من صديق جاهل. معناه إذا كان لك عدو يكون عاقل فهذا خير من صديق ورفيق جاهل أحمق. قال العقلاء وقال العلماء وجاء في مفيد الطالبين آفة العلم النسيان. فلذلك يناسب وينبغي أن يكتب ما يدرس
ما يتعلم. لماذا؟ فإن العلم صيد والكتابة قيد.